شفتوا هادوك البنات اللي غير كي تشوفيهم برك قلبك يبرد، ماشي هادوك اللي لازم يلبسوا من راسهم لرجليهم براندات والماركه مكتوبة بحجم عائلي باه كامل الناس تشوفها، ولا هادوك اللي الريحة تاعهم تجيبك من اخر supérette وتقول لك هادي شريتها بال prix الفلاني. لا لا، ولا هادوك اللي هابطين من طوموبيل تسوى مليار ومخرجاني فيها للسما تقول هي اللي اخترعت الجاذبية. لا لا اختي، ما نحكيش عليهم. انا اليوم راني نهضر على الشيك تاع الصح، شياكه النفس، شياكه الاخلاق، هذاك ال classe اللي يجي من الداخل. هذوك البنات اللي كي تقعدي معاهم 5 دقائق تحسي روحك فوق السحاب يا اختي، ماشي فوق الجمر يستناو وقتها يتحرقوا حوايجك. خلونا نحطوا النقاط على الحروف. السلام عليكم البنات، واش حوالكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. البنت الشيك الحقيقية هي هذيك اللي عندها فلتر في راسها قبل فمها، ما تدخلش روحها في اللي ما يعنيهاش. هي هذيك اللي ما تسقسيكش شحال راكي تخلصي، شحال شريتي صباطك، علاش مازال ما تزوجتيش، علاش مازال ما جبتيش دراري، ها ولا لا لا علاش ما جبتيهمش ورا بعضاهم، علاش جاية تربي معايا. الشيك هي اللي كي تشوفيها ولا كي تشوفك شي انتي اي ما تقولكش يا يما واش صرالك وليتي كي المسمار وشدك الهم، ولا كي تسماني اه ويلي تنفختي وليتي كيما البرميل. تعرف وقتاش تهدر، تعرف وقتاش تسكت، وقتاش تتبتسم، والاهم من هذا كامل تعرف تحترم الخصوصية. خلوني نحكي لكم واحد الحكاية صارت لي السمانه اللي فاتت ومتاكده صارت لكم كامل. كنت قاعدة في واحد الكافيتيريا مع صاحبتي، نقدروا نقولوا قاعدة تاع راحة البال. حطيت تليفوني فوق الطابله وهي جات قعدت بحدانا وحده نعرفوها من هادوك اللي نسميهم انا الرادار المتنقل، هادوك اللي حابين يعرفوا حتى واش تعشيتي البارح، حتى بشحال السلق. قعدت عينيها ما تنحاوش من علينا. بدات السيروم تاع الاسئلة بلا احم بلا دستور. هيا واش راكي ديري هنا؟ راكي vacances؟ واش تخدمي دكا؟ شحال راه يدير هذا التليفون؟ او عيان هذا الموديل، خرجوا جديد خير منه، اشري لي portable. يخ يخ يا عباد، انا على بالكم عييت نتهرب نجاوب غير بكلمه ونخزر جهة الطاقة وهي والو لاصقه يا اختي، super cool super cool والله غير super cool. حتى عن بالك لقيت روحي حابة نقول لها سمعي اختي، تحبي نعطيك الكود تاع تليفون، نعطيك ال groupage تاعي، نعطيك ال compte bancaire. وفي هذاك الوقت بدات عدات علينا وحده صاحبتنا من هذوك البنات الشيك، عدات علينا شافت فينا تبسمت بابتسامة تفتح النفس يا اختي، والله غير تفتح النفس. قالت السلام عليكم يا البنات، ان شاء الله تكونوا راكم ملاح، ما نحبش نقاطعكم، خليكم براحتكم. كملت طريقها بكل وقار بلا ما تتفلسف، بلا ما تقعد تخزر واش حاطين فوق الطابله ولا شكون هذه اللي راهي معايا. انا تماك عبالك قلبي داير تنفست ريجيم. شفتوا الفرقة، وحده دير لك la grippe في راسك يا اختي، والله غير دير لك la grippe، وواحدة تجيب لك النسمه تاع البحر في القايله تاع الصيف. ايه والله غير النسمه تاع البحر في القايله تاع الصيف. هاد البنات يا جماعة في وقتنا الحالي يا رجعوا عمله نادرة، لازم نحوسوا عليهم بالريق الناشف. واذا لقيتي وحده صري عليها يا اختي في جيبك وما تتلقيهاش. وعلاش؟ اولا خاطركش هادو الناس امان ومخبأ سري، كي تقولي لها سر ولا تحكي لها على مشكل صرالك في دارك ولا مع في خدمتك، تعرفي باللي هذاك السر راح يموت معاها، يدفنوه معاها. ماشي غدوه تصيبي روحك ترند في الجروبات تاع الفيسبوك والواتساب والحومه كامل سامعه بيك. تاني حاجة ما عندهمش عقده النقص والغيرة. الشيك كي تنجحي وديري حاجة شابه تفرح لك من قلبها، تحضنك، تقول لك الله يبارك فرحت لك من قلبي. ما كاش هذيك الخزره تاع لتحت لتحت وتقول لك بصحتك، بصح لو كان درتي هكذا خير. ثالث حاجة. يرفدوك كي تطيحي، كي تكوني مريضة مكتئبة، ما تجيش تلومك وتقول لك انت اللي درتي في روحك هكذا. لا لا، تجي تقعد معاك، تطلب لك حاجة دافية ولا تطيبها لك ونجي عندك لدارك، تسمع لك بلا ما تصدر عليك الأحكام. كامل عندنا هذيك الفئة في العائلة ولا في المعارف اللي كي تروحي تزوريهم في المناسبات ولا في العيد تحسي روحك والله تقول دخلتي poste police، يحقوا معاك تحقيق دولي ماشي صلة رحم. تدخل معاك في التفاصيل المملة اللي تبكي واللي تضحك في نفس الوقت. تدخلي تبوسيها وتقولي لها صحة عيدك، تخزر فيك وتقول لك شريتي هاد la veste غالية بزاف ماشي شابة، كاين في ال marché تاع الحومة يبيعوهم بالقل، قل من هكا يبيعوهم بصح قماش خير. يما يما، ولا وعلاش صبغة شعرك هكذا خرج عليك كحلوش. تحس روحك حابة عن بالك تقول لها يا حوجي أنا جيت نعايدك ولا جيت نجوز عندك الباك هنا. بالمقابل الشخص الشيك الحقيقي كي تزوريها تستقبلك بوجباش وش يا اختي فرحة، تقول لك منورة الله يبارك، جيتي هذه عن بالك جيتك هذه عندي تسوى الدنيا، تضيفك بأحسن ما عندها، تهضر معاك في مواقف تضحكك، في أمور تطلع لك ال moral، في الثقافة، في السفر، في أحلامكم. عم بك تخرجي من عندها وانتي حاسة روحك خفيفة ودنك مش حمرة من كثرة القراج والقريج. اسكتي والله غير نعرف نخرج لك في ال portable، على بالي خدمة القراج والقريج. في هذه الدنيا اللي تعمرت بالضجيج والناس اللي حابة غير تبان وتفوخ بواش عندها، يقول لك شوفي جيبي، يحبوا غير يفوخوا واش عندهم في الجيب ويجريو غير من وراء القراج. الشياكة تاع الصح رجعت هي الأخلاق والتربية والرزانة. المظاهر راهي تروح مع الوقت، بصح الأثر الطيب والكلمة الشابة راهم يغطوا الشمس. إذا عندك صاحبة ولا أخت ولا جارة ولا حتى قريبتك من هذا النوع الشيك اللي كي تقعدي معاها ترتاحي، ما تدخلش روحها في خصوصيتك. يا اختي واش نقول لك، غير عضي عليها بسنانك ما تطلقيهاش، خاطرك هذه رزق كبير من عند ربي. وانتوما اللي راكم تشوفوا فيا قولوا لي في التعليقات شكون هي هذيك الانسانة الشيك في حياتكم اللي غير تشوفوها يروح منكم التعب. طاقيوها عندنا في التعليقات وقولوا لها شكرا لانك شيك في زمن المظاهر. يا اختي خلي روحك شيك، تكرهيش روحك، خلي روحك شيك، ما تدخليش روحك في خصوصيات الناس. الناس راهي كارهه، الناس حابة تعيش وحدها. انا وحده من الناس normal نعيش وحدي، نتوحد على روحي، نولي متوحدة على روحي. كرهت من العرب، كرهت من واش درتي، واش رحتي، واش قضيتي، واش جبتي. ايه بزاف يا خوتي والله غير بزاف. ناس عندها المشاكل ما زديهمش انتي. كوني راقية، كوني راقية اختي، كوني راقية في حياتك، كوني راقية في معاملتك مع الناس، كوني راقية في الهضرة تاعك. بدلي عقليتك اختي، من فضلك بدلي عقليتك. وصلنا لنهاية الفيديو، نخليكم على خير. ما تنسوناش بال partage، ما تنسوناش بالتعليقات اللي باهيه كيفكم. ديروا لنا like، واللي مازال ما راهش اشترك في القناة يشترك في القناة. مرحبا بكم جميعا في عائلة صناع القمم، لأن النجاح يصنع.